كل سنة طيبين، كل سنة الشعب المصري كله طيب، كل سنة وسيادة الرئيس طيب. احنا بنشكره جدا على الأقل. أنا بمشي في الشوارع أنا وولادي وأنا مطمنة يعني بالدنيا واللي فيها يعني. كل سنة طيبين وسعادة الرئيس بخير وألف سلامة. نشكر طبعا رئيس مصر على كل الجهود اللي بيعملها طبعا، يعني أكيد الواحد لامس كل الجهود دي إن شاء الله. كل سنة طيبين وكل سنة ومصر طيبة ودايما حاسين بتطور إن شاء الله. شكرا للرئيس وشكرا لوزارة الداخلية على التواجد الأمن. تحية مصر. مصر عليها العين وولادها الغالين، من يومهم واقفين للي بيعادي مصر. هنا بلد الجدعان وما فيش منا جبان، في الشدة بيبان من اللي بيحب مصر. هنا مصر اللي عشناها جبناها، هنا مصر أحلى بلاد الدنيا دي يا بلادي. هنا مصر كل سنة وانتم طيبين يا جماعة، وعيد سعيد عليكم إن شاء الله. كل سنة وكل الناس طيبة ومصر كلها طيبة. كل عام وانتم بخير. كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد على مصر كلها. كل سنة ومصر كلها بخير. هابي عيد. كل سنة وانتم طيبين. كل سنة وانتم طيبين عيد سعيد. ربنا يجعل الأيام بخير عليكم. كل سنة حضراتكم طيبين. تحيا مصر. تحيا مصر. لما قرب وبعيد شعب الإيد في الإيد والقلب وما يريد، واحنا بنحب مصر. هنا مصر اللي كل سنة وكل المصريين طيبين. مناسبة حلوة، عيد حلو، مبروك على كل الناس يا رب، كل اللي في مصر. هنا شهداء وهنا أبطال، هنا ما بنعرفش محال. هنا لما نقول يا بلاد صوتنا يرك يهز الجبال. هنا ما بنعرفش الخوف، نتحدى في أي ظروف ونضحي بعمرنا عادي، واللي عادي بلدنا يشوف. أعطيتونا الورود واحترمتونا واستقبلتونا، وهذا شيء أنا أول مرة بحياتي بشوفه، ما شفته قبل هيك. كل سنة وأنتم سالمين يا أحلى شعب في الدنيا كلها. كل عام وأنتم بألف خير، وشكرا للجهود الجبارة تبعتكم. Thank you so much. ربنا يبارك لك يا رب على الحاجات الحلوه اللي انت عاملها لنا. كل عام والجميع بخير، الداخليه والجيش والبلد كلها وافرادنا جميعا. كل سنه وانتم طيبين ويعود عليهم بخير كل وكل المصريين. كل سنه وانتم طيبين جميعا. كل سنه وانتم طيبين. كل سنه وانتم طيبين وافرحوا واتبسطوا. دي انا مش هقولها، دي انا هحتفظ بيها ذكرى من وزاره الداخليه. وكل سنه وانتم طيبين. شكرا يا رئيس. تحيا مصر.